السلام عليكم اخواني، شلونكم؟ اليوم راح اقدم للطيور. ولو طولنا عليكم الفيديو بس والله مشغولين وما عندنا مجال. هذا اليوم راح نسوي هذا الطبق الرئيسي، البيض والخيار. راح نعطيه للطيور، بس هذا تحاول البيض هسه الجو حار، لا تعطيه هواي، اعطيه نسبة قليلة، لا تخليه أكثر من ساعتين. أكثر من ساعتين لا تخليه، لأن يصير بريحة يقدر على الطيور. وتابعوا ويانا شلون الطيور راح تاكل هذا البيض والخيار. هاي وجبة رئيسية، الطبق الرئيسي هذا ما نستغله من عند احنا أهل المحميات. بالنسبة للطيور للأفراخ، تحية خاصة لكل المشاهدين والمتابعين والمشتركين. ابقوا ويانا نشوف الطيور شلون راح تاكل هذا الطبق. بدنا شوية خافن من الكاميرا، لما صبغ قريب عينين ويخافن تغربن. وهذا الأكل يحبنا بالأكل الفناجس. هاي الفناجس يعني هي التكاثر، هواي عندنا تكاثر. الناس تسألون يقولوا لي انت ليش مربي هاي الفناجس الصغار؟ لأن هن بين الخير، لأني خوش انتاجهم حلو. الفناجس العادية ولو هن رخيصات يعني مو غاليات حيل، بس لأن هن الخير والبركة، لأني نطلع فلوس الأكل بيهن، الباقي الفينيشات. هذا الفنجس ما يتوالى فيه الحمام الملكي، يهلس الحمام الملكي، يهلس الفرخات مال الحمام الملكي، ويبنى بمكان العشاش مال الحمام الملكي. والحمام الملكي هماتين نفس الحالة، يبنى فوق العشاش مال الفناجس. فاخوان احنا راح نقطع المحمية. واحد بالتعليقات قال حرام عليك تسجنهن، هو اصلا هذا الطير هسه حتى هده برا اطيره، مو بري. هذا هو اصلا خفاص يتربى. لان هسه هذا وين يلقى؟ لا يندل اكل برا، لا يندل شرب، لا يندل شيء. يعني اذا اسوي له محمية 5x5 او 6x5، يعني هاي يسمونها قفص، اقطع كل قطعة من الاقفاص، كل جزء 5x6. هسه ان شاء الله انا منها اكملهن وجزئهن جوكم يعني. عندك هاي الثانية مال الأكل مال كناري، هذا طبق هماتين.
هاي احنا شوي من نخليه ياكل. الطيور شوي تاخر انه هو ينزل. تابعوا يعني لا يعني كاميرا مقطع الاخير. يعني هاي الطيور تخاف. انا ما عاود اجوعها، اذا جوعاني قلت لكم ذيك مره اقدر اولفها، وهي هسه خليها توكر على يديني، تجي بس اطب المحميه تجي على راسنا، بس خطيه. شفتوا بعض الفيديوهات يطب للمحميه وتجي الطيور يمه، هاي يقدر يجوعها وتجي يمه عادي، ماكو اي اشكال بها، مره واحده تصير. وبالنسبة للحمام الملكي راح يصير القطع مالهن تقريبا 12 متر في 6، 12 متر محمية، 12 متر في 6، يعني هذا قفص، هذا 12 في 6، هذا قفص، يعني هاي تحصل بيه الطيور، نحصل غير حصل بيه الطيور، بالعكس انا موفرين جميع احتياجاتهن، كل شيء مخليهن محتاجات، انواع الاكل اصلا هن بالطبيعة، طبيعتهن ما ياكلن هيك اكل، بالطبيعة مالتهن ما ياكل هيك اكل. وانت تشاهد هسه الفيديو خلي لايك واشترك بالقناة، ما راح تخسر شيء. خليت لايك راح نطلع على والديك. يعني هاي الطيور موفرين لها الاحتياجات الكاملة، غازات مال ماي بالشتاء، نغلف المحمية، مفرغات نسوي لها، نخلي لها تبدل الهواء، الجو مالهن الهواء الداخلي، بوخة ماكو، يعني مو راسا يعني احنا ما تجينا غشمة وما نعرف نربي الطيور، بس كسبناها كسبنا منها شغلة نعرفها من احد المربيين. فانتم هماتين تابعوا حلقات مال المربين مال الطيور زينة، واكتسب المعلومات من عندهم، يعني مو انت راسا تجي بكيفك هذا الطير ياكل دخن تخلي له غير شغله، هذا الطير ما لا ما يصير، اتبع الحكي مال المحميات مال المربين. اي فجماعه سالوني قالوا لي شلون هاي الطيور تأقلم، اهم شيء هاي الطيور تجيبها بشهر الثامن، هاي الشهر الثامن يعني 15/8 ورا 15/8 جيبها ذبها، كل شيء بعد ما عليها، انت مو جيب لي تموز وهي كلش من دلها الاكل ولا المي وما عندها مكان. فبنهاية الشهر الثامن هاي بالنسبة للمحمية. والاكل تخليه كل مكان، تنوع المكان، الاكل بكل مكان، على مود باوع اذا عندك توقية، بس لا هي طيور هواي وياها لا هي تباوع. سبحان الله هم يفتهم منهن، احنا ذن الحيوانات يفتهم منهن. هو بالنسبة للصيف هاي تخليهن رذاذات، بس مو يعني وجماعة بالفيديوهات مخلي هذا رذاذ مال ماء، يعني قوي حيل قوي، ما يصير طينة بالقاع ويصير طيانة ومشون، هذا رذاذ، اكو رذاذ واكو بخار يسمونه بخار، صوندة ضعيفة مو صوندة يجي متينة، صوندة ضعيفة موجودة سعرها 10,000 دينار كاملة هي وراها، والله أنا جبتها استهزأت فيها بس بعدين شفتها توفي بالغرض، طير مرتاحة خاصة الظهر